بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة. وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة. تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية. تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية. ليس لهم طعام ليس لهم طعام. ليس لهم طعام ليس لهم طعام. ليس لهم طعام إلا من ضريع. ليس لهم طعام إلا من ضريع. لا يسمن ولا يغني من جوع. لا يسمن ولا يغني من جوع. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية. وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية. ليس لهم طعام ليس لهم طعام. ليس لهم طعام
وصلى